Good afternoon, my dear pupils and parents as well. I hope you're doing all fine. So welcome to this new video with your teacher, Mrs. MK. So in this video, we are going to tackle the grammar point of 4th year middle school program. La dernière fois, on avait vu la prononciation qu'on a فيها deux leçons, diphthongs ou consonant clusters. This time, we're going to tackle grammar فيها 4 lessons only. Passive and active voice, comparative of equality and inequality, based and strong adjectives, cause and effect. So let's start with the first lesson, which is passive and active voice. Alors, avant de commencer l'explication, حبيت نقول لكم باللي passive voice and active voice كيف en français la voix passive et la voix active. Ils ont le même principe, d'accord? Alors, الحاجة المهمة باش تفهموا هذا الدرس لازم تعرفوا الأفعال، يعني لازم تتحكموا في الأفعال تاعكم سواء en français ou bien en anglais. في لو كا تاع l'anglais لازم تتحكموا في الأفعال تاعكم. كي يكون فعل في الانفينيتيف يعني غير مصرف تعرفوا الماضي تاعو والمضارع تاعو والمستقبل تاعو ولا فوا باسيف تاعو دوك نفهموش معناتها. يعني لازم سي اوبليغاتوار اوترومون ما تقدروش كاع ديروا لي اكتيفيتي ولا تستعملوا هاد لا فوا اكتيف باسيف في حياتكم اليوميه. لازم تعرفوا الافعال داكور. هادي جانسيست سور سا. alors en anglais عندنا regular verbs وعندنا irregular verbs. alors regular verbs هما الافعال اللي ما يتبدلوش و irregular verbs هما الافعال اللي يتبدلوا. وقتاش يتبدلوا هاد الافعال؟ وقتاش نقدروا نعرفوا باللي هاد الفعل regular وهاد الفعل irregular؟ نقدروا نعرفوه فقط في الماضي. معناتها في المضارع كل الافعال بالانجليزيه كل الافعال ما يتبدلوش، يعني كل الافعال عندهم لو ميم برينسيپ، يعني نفس القواعد. بصح في الماضي كي تروحوا تصرفوا فعل للماضي هنا راح يكون فيه تغييرات بزاف. alors regular verbs هما الافعال اللي كي تصرفوهم في الماضي ما يتبدلوش. to prepare prepared, to walk walked, to kill killed, to move moved, to shout shouted. وش رماركيتو هنا بلي لا تيرمينيزون الي لا ميم. هاد الافعال لا تيرمينيزون تاعهم ما تبدلش ايدي دونك هاد الافعال ريغولر في الماضي فقط. في المضارع ما نهضروش على المضارع، نهضروا على الماضي. في الماضي هاد الافعال ما تتبدلش. باغ كونطخ irregular verbs هما الافعال اللي يتبدلوا. معناتها كي تروحوا تصرفوهم للماضي شوفوا نخليكم تشوفوا بعقلكم التغيرات اللي تطرأ على هاد الافعال. شوفوا to eat كيفاش تولي at، شوفوا to sing sung، to understand understood، to see saw، to teach taught. يتبدلوا كاريمون. alors قولوا لي دوكا كيفاش نعرفوا ميسيز وقتاش يتبدلوا وقتاش ما يتبدلوش؟ ما نقدر نقول لكم والو ميزا باغ تحفظوا. عندكم في كتابكم من صفحة 131 إلى صفحة 133 عندكم une liste تاع الأفعال irréguliers تحفظوهم باغ كور. كي تروحوا للكتاب تاعكم تشوفوا اون برينسيپ داروا كاع لي فيرب irréguliers. ما تشروش هذوك لو فلايرز اي تو سي با لا بين. ديريكتومون في لو ليفر تاعكم عندكم من باج 131 حتى 133 عندكم لي فيرب irréguliers. كي تحفظوا هاد لي فيرب لو باسي تاعهم ولو بارتيسيباسي تاعهم يعني باست سيمبل و باست بارتيسيبل تاع هاد لي فيرب تقدروا تتحكموا فيهم تري تري بيان باش تقدروا تفهموا لا لوسون تاعنا passive and active voice. alors passive and active voice هنا علاش هضرت على past tense باسكو le programme تاعكم فيه la voix passive ou la voix active في le passé فقط، باسكو نعرفوا بلي la voix active و passive عندنا في le présent etc. mais هنا نهضروا فقط على le passé. alors نخليكم تشوفوا les exemples avant de commencer l'explication.
passive and active voice هي قاعدة يجب أن تحفظ، نعم، لكن أنا ماذا بيا كي ندير أي قاعدة ونفهم تلاميذي أي قاعدة ماذا بيا نفهمهم علاش نستعملوا هذه القاعدة، لماذا. alors passive voice active voice نستعملوها كي تكون لو سوجي امبورطون، يعني كي يكون الفاعل اللي دار الفعل مهم، يعني هنايا نسلطوا الضوء على الفاعل هي اهم شيء. والباسيف فويس كي يكون لو سي او دي يعني لوبجي تاعنا ولا المفعول به تاعنا هو المهم. جيسبر ايتي كلار. alors كي يكون لو سوجي هو المهم نستعملو اكتيف فويس، كي يكون لوبجي يعني الفاعل المفعول به هو المهم نديرو باسيف فويس. لكن هذا ما يعنيش انه كي يكون عندنا اكتيف نقلبوها الباسيف، في القواعد لازم نديرو هكذا. نعطيكم مثال بالعربية باش تفهموا. كي نقولوا اوقف الشرطي السارق، ولا نقولوا اوقف السارق من طرف الشرطي. هنا نظن انه اي سارق كي يسرق شكون اللي يوقفه؟ ماشي الشعب، ماشي حنا، الشرطي هو اللي يوقف السارق. دون سو كالا الحاجه المهمه انه يعني هو الفعل تاع التوقيف. يعني هنايا كنقولوا اوقف السارق خير ما نقولوا اوقف الشرطي السارق، لانه الشرطي معروف انه هو اللي وقف السارق. دونك هنا on insiste pas sur le doer ولا الفاعل، mais on insiste sur le fait que توقف هاد السارق. c'est ça. شوفوا معايا هاد ليكزامبل هنايا. الوغ هنايا استعملت لكم يعني حضرت لكم ان اكزامبل اللي عنده علاقه مع الميدان. ما نقدرش ندير لكم اكزامبل خارج على سياق الميدان تاعكم. نهضروا على المعالم العالميه والشخصيات التاريخيه، دونك لازم نختار لكم مثال عنده علاقه مع الميدان تاعكم. الوغ تبعوا معايا. active voice. Gustav Eiffel designed the Eiffel Tower. alors the Eiffel Tower اللي هي لا تور ايفل. alors شكون صممها؟ غوستاف ايفل اللي عنده البورت سون نو، يعني اخذت اسمه. alors هنايا وراه لو سوجي تاعنا subject ولا doer ولا الفاعل غوستاف ايفل. الفعل تاعنا راهو في الماضي verb in the past simple designed. كيفاش عرفنا designed in the past simple؟ عندنا ed at the end. The Eiffel Tower هي المفعول به direct object le COD. direct object هو le COD، هو المفعول به بالعربية. كي نحولوها للباسيف فويس شوفوا لي مليح هاد لي فلاش. لو سوجي اللي هو الفاعل يولي مفعول به، والمفعول به اللي كان هنا يولي هو الفاعل. دونك يتقلبوا الادوار. دونك active voice و passive voice يتقلبوا فيها الأدوار ويتغير فيها الفعل. alors passive voice le sujet تاعنا ولا Eiffel Tower la tour Eiffel was designed. elle a été elle a été construite by Gustav Eiffel اللي كان هنا فاعل ولا مفعول به. هذا هو لو برينسيپ تاع passive and active voice. برك كي ديروا التحول هذا سهل، لكن وش يهمنا هذا لو فيرب كيفاش يتبدل. الفعل هنايا اللي كان ديزايند راح تروماركيو باللي هنايا زدنا له حاجه اللي هي was اللي هي the past of to be اللي هو le verbe être ou l'auxiliaire être en français. هو عفوا to be in English. le passé تاعو was. alors هنايا في الباسيف فويس دائما وابدا كي نقلبوه نستعملوا verb to be. يعني كاين فعل اللي نزيدوه هنا في الباسيف فويس، قلت لكم دائما وابدا نستعملوا le verbe être en français اللي هو to be in English. alors هنا Eiffel Tower was designed. راح تقولوا لي وعلاش صرفنا هذا الفعل صرفناه في الباسي وعلاش ما صرفناش في البريزون؟ tout simplement لانه هذا الفعل هذا اللي عندكم هنا راح يتبع لو طون ولا الوقت تاع هذا. اذا كان هذا
سي سامبل يعني هذا لوكسيليير يتبع الوقت تاع هذا بويسك هنا عندنا باست تنس يعني في البروغرام تاعكم ما عندكمش لو بريزون عندكم لو باسي فقط دونك هنايا في باسيف فويس اما ديروا was اما ديروا وير الوغ was عنده الضمائر تاعو كيكون مفرد والوير مع الجمع يعني الجمع فوالا they اكسيتيرا دونك هنايا designed هذا it's the past simple وهذا designed ماشي كيما هذا جو سي في l'écriture c'est le même مي هدايا لا كلاس تاعو هنايا الدور تاعو c'est un participe passé it's the past participle واش معناتها past participle هو اي فعل يجي more l'auxiliaire وشنو هنايا regular verbs يعني هنا نهضروا على لي فيرب اللي ما يتبدلوش دونك هذا ما تبدل لهنا لهنا دونك سي لو ميم سي سامبل يكون عندكم هنا حطوه هنا لا ميم الوغ سي سامبل باش ديروا تحولوا جمله من اكتيف الى باسيف عندكم زوج اشياء مهمه الحاجه الاولى الفاعل يولي مفعول به والمفعول به يولي فاعل والحاجه الثانيه شوفوا لو فيرب تاعكم اذا كان regular verb معناتها he doesn't change في الباست simple دي à la fin يولي هنايا لا ميم شوز يشونج با مي هنا زيدوا له was في المفرد وزيدوا له were في الجمع يعني هذا هو لو برينسيپ تاع باش تحولوا جمله من اكتيف للباسيف فويس في هذا لو كا تاع regular verbs الان نروحوا irregular verbs معناتها الافعال التي تتغير شوفوا لي مليح هاد لي زيكزامبل alors active voice I wrote a letter j'ai écrit une lettre كتبت رسالة le sujet تاعنا أنا je I subject wrote c'est le verbe to write l'infinitif تاعو هو irregular لأنه في الماضي تغير a letter هي مفعول به object in English في الباسيف voice ولات a letter مفعول به ولنا فاعل a letter was written by me was written c'est le verbe alors إذا تروحوا الكتاب تاعكم تشوفوا بلي لو باسي سامبل تاع to write هي wrote ولو participe passé تاعها هي written وشنو هو participe passé أي فعل يجي more auxiliaire l'auxiliaire تاعنا هنا was ماشي were باسكو اللاتر مفرد شوفوا لي هنايا by me وشوفوا التغير هنا راح تروماركيو باللي ماشي كيما غوستاف ايفال اللي عاودنا حطيناه كيما راه في يعني كان فاعل ولا مفعول به هنا I ولات me علاش ما نقدروش نقولوا a letter was written by I جي ثقيله الوغ نقولوا a letter was written by me معناتها هذا الضمير I يولي me يعني كي نحولوه من active للباسيف يولي me ماشي I ماشي هو برك اللي يتحول عندنا a list changes from the subject to the object يعني كي تغيروا من active voice للباسيف voice يولوا يعني من الفعل المفعول به هاملك التغييرات I تولي me she تولي her he تولي him it تقعد it ça change pas we تولي as و they تولي them donc هنا au lieu de dire par exemple she wrote a letter was written by she ما نقولوش she نقولو by her he wrote a letter the letter was written by him we wrote a letter was written by us tout simplement c'est clair net et précis الآن نروحوا l'activité باش pour c'est-à-dire confirmer que vous avez bien compris passive and active voice شوية تركيز فقط نعطيكم وقت حبسوا لا فيديو وديروا هاد l'activité alors instruction تعليمة reorder the following words to get meaningful sentences So, هنايا you've got 3 sentences راهم en désordre 3 phrases qui sont en désordre
الوغ نعطيكم الوقت ولا حبسوا لا فيديو باش ديروا هاد لاكتيفيتي. So the first sentence you've got where by Salim full stop the tickets booked. alors هنا juste une petite idée باش تقدروا تعرفوا يعني ترتبوا كي تكون جملة فيها was where c'est un auxiliaire تفكروا بلي passive voice ou l'autre active voice, c'est simple. Alors deuxième, was built the statue by a famous designer, well known, full stop, Mona Lisa, Leonardo da Vinci, the was by painted painter. Alors la troisième phrase ركزوا فيها مليح فيها plusieurs mots. نعطيكم وقت باش ديروا لا فيديو l'activité pardon. We move now to correction. Alors, la correction, la première, the tickets were booked by Salim. هنايا it's a passive voice because we have where which is an auxiliary. Just after where we've got a verb which is the past participle of to book and it is a regular verb. C'est un verbe régulier qui n'a pas changé en fait. Deuxième, the statue was built by a famous designer. هنا la même chose, c'est une phrase passive. Alors, built اللي هو un verbe irrégulier تسيبوه في la liste تاع الكتاب تاعكم صفحة 131, 132, 133. Donc هنايا passive voice. Ou la dernière, c'est la même chose, passive voice. Mona Lisa was painted by the well-known painter Leonardo da Vinci. Donc les trois phrases, ils sont à la forme passive. On a deux verbes qui sont réguliers ou هذا il est irrégulier. We move now to the second activity of this lesson. تعليمة turn the following sentences into the passive voice. هنا عندكم 4 جمل حولوها من active voice إلى passive voice. هي راهي active حولوها لpassive. Make the necessary changes. ديروا التغييرات اللي لازم معناتها الفاعل يولي مفعول به المفعول به يولي فاعل ولازم ديروا باي من طرف باي و you pay attention to irregular verbs معناتها les verbes qui sont irréguliers في هاد لي فراز لازم تشوفوا كيفاش تولي يعني كيفاش يولي لو participe passé تاعهم يعني الخانة الزرقاء في صفحة 131 132 و 133 عفوا. دونك نخلي لكم وقت باش تخموا في لاكتيفيتي هادية. دونك هنايا نعاونكم عندكم هذه فقط يعني هذا الفعل فقط اللي راهو ريغوليي les autres ils sont irréguliers. We move now my dear pupils to the correction. alors ماذا بيا تجيبوا لو ليفر تاعكم سكولير تاع 4e année تروحوا لباج 131 باش تبداو تتبعوا معايا هاد لي فيرب ريغوليي كيفاش تصيبوهم في الكتاب. Alors, she bought 4 apples. 4 apples هنا she تولي her buy نحطوها قبل l'objet bien sûr buy voilà et bought اللي هو verbe irrégulier شوفوه في la lettre B donc نحطوه هنايا passé simple يكون هكذا participe passé يولي هكذا ونحطو where parce que plural. I won the match نحطوه هنا I تولي هنايا me نحطو الباي ما ننساوش won past simple past participle تاعها won تاني شوفوها في W والواز نحطو هنا باسكو كاين مفرد. The police arrested the thieves, c'est le même principe. We move now, my dear pupils, to the last sentence. We made a nice cake. We اللي هي sujet تولي objet هنا COD يعني مفعول به تتبدل باسكو we تولي us. nice cake اللي هو مفعول به يولي فاعل. made past simple past participle c'est la même chose ça change pas. تشوفوا في كتابكم باللي الخانة يعني الوردية والخانة الزرقاء past simple past participle doesn't change. نزيدوا هنايا was في passive voice لأنه nice cake تعتبر مفرد والwhere مع الجمع. That's all, my dear pupils, for today. I hope you understood the lesson very well. J'espère vraiment que vous avez bien compris la leçon. Alors, la leçon هذه متعلقة بزاف بالأفعال. يعني إذا تحكمتوا في الأفعال تاعكم وحفظتوهم par cœur راح تقدروا تفهموا la leçon وديروا les activités facilement.
الوغ نعاود نذكركم بلي الافعال راح تصيبوها في كتابكم المدرسي صفحه 131 132 133. هاي ليك. Voilà, my third irregular verbs list pratiquement داروا كاع لا ليست. الوغ عندكم في الخانه الصفراء infinitive يعني الافعال غير مصرفه، في الخانه الورديه simple past الماضي، وهذه الزرقاء past participle يعني الافعال اللي تجي more l'auxiliaire was were is etc. Voilà, دونك تصيبوها في الصفحات ثلاثة. croyez-moi mes chers élèves هاد الافعال اللي قلت لكم عليهم اللي هما لي فيرب irréguliers اذا تحكمتوا فيهم يعني هي حاجه ماشي كبيره بزاف، اذا تحكموا فقط مثلا 5 إلى 6 افعال في اليوم، تحفظوا الخانه الورديه تاعها والخانه الزرقاء تاعها، راح بالك ياخذ لكم اسبوع وانتم راكم يعني في العطله، يعني اسبوع فقط باش تتحكموا في هذه الافعال، اسبوع فقط باش يساعدكم يعني لانه هذه الافعال ما راهيش راح تفيدكم غير في هذا الدرس تاع باسيف ان اكتيف فويس، راح تساعدكم في كل الدروس المقبله. يعني نقدروا نقولوا سي لا باز، يعني لونجلي ما فيهاش بزاف للقواعد اكسيتيرا، فيها بزاف هاد الافعال اللي بزاف لي زيلاف يعني يحصلوا فيهم لانهم ماشي حافظينهم. Donc prenez le temps d'apprendre هاد لي فيرب باش اي درس يجيكم سهل، يعني الدروس اللي راح نديرهم في الايام المقبله راح يجيكم سهلين لانه تكونوا متحكمين في هاد الافعال. فوالا I hope that you enjoyed the lesson. انا نحب تلاميذي كي نقدم لهم معلومه ولا درس نحبهم يتمتعوا بفهم الدرس، يعني اذا كنتوا تحبوا الماتير مثلا الانجليزيه اذا كنتوا تحبوها راح تتمتعوا بالنطق ديالها بالكلمات بالقواعد كل شيء يتعلق فيها. دونك انا جانسيست سور سا، حبوا الماده باش تقدروا تتعلموها فاسيلمون، يعني شوفوا توجور لو كوتي بوزيتيف، ماشي تقولوا مثلا ناخذ كمثال بزاف تلاميذ يكرهوا التاريخ ما يحبوش يحفظوا. انا جو vous invite à comprendre l'histoire، نحبكم تفهموا، يعني il faut vraiment comprendre ويعني تحبوا ليستوار وتحبوا تعيشوا وش عاشوا جدودنا في وقت فرنسا الى اخره. يعني انا مدابيا لو كان لي بروف دو ليستوار يعني ولا اي ماده كيفاش يحببوا لا لونغ ولا لا ماتيير لي زيلاف تاعهم لازم يعطوا لها مول اللي يخليهم يحبوها. مثلا التاريخ يقولهم مثلا اليوم نحكي لكم على علي لابوينت وياسف سعدي وحسبه بن بوعلي يعني ولبتي عمر كيفاش دخلوا لهذاك يعني كيفاش تخباو في هذيك الدار وكيفاش يعني يهضر لهم بالدارجه يعني باش يحبب لهم لا ماتيير، ماشي يهضر لهم بالفصحى ولي زلاف تاعنا يعني ما راهمش كومبيتون فريمون يعني ما يفهموش كل شيء ويغيسوا يعني ساعات. دونك لازم يفو اتير لاتونسيون دي زيلاف. فوالا voilà, ça reste mon humble avis. Donc, j'espère que j'ai été claire dans la leçon. J'espère que vous avez bien compris. Alors, خلوا لي les commentaires. قولوا لي واش فهمتوا واش ما فهمتوش واش يجيكم صعيب. قولوا لي مثلا في لو سوجي ان سوجي دونغلي يعني فيه نص وفيه بناء فكري وفيه بناء لغوي وفيه تعبير، فاش تصيبوا صعوبات اكثر في ان سوجي دونغلي في حل موضوع انجليزيه. يعني كاين لا بارتي تاع الافضاد والشرح اللي روماركيت بزاف دو مي زيلاف يخلوها لي فارغه. يعني انا كي كنت الاف ما كنتش نفهم الشرح تاع كلمه ويقولوا لي جبديها من النص ما نقدرش نخليها فارغه، يعني نجبد من النص اي كلمه يعني لو كانت تتشبه ونحطها. يعني فوالا نعطي لكم دي استراتيجي دي استوس باش ما تعرفوش كلمه تقدروا تحطوها وتقدر تجي جوست. دونك فوالا خلوا لي فو كومونتير وقولوا لي كاع واش راكم حابين تعرفوا واش تصيبوا صعوبات.